دخولها ليس بالصعوبة التي تسمع عنها، والحصول على تأشيرة سياحية سهل للغاية، لكن بمجرد وصولك عليك اتباع القوانين والأعراف، وأولها الانحناء لتمثال القائد الأعلى، وإذا رفضت الطلب تحتجز في غرفتك طوال مدة فترة الزيارة. قبل دخولك للبلاد سيظهر لك عشرات المرشدين الذين سيصطحبونك إلى مواقع معروفة في العاصمة، ولن ترى غير الأماكن التي يريدون منك أن تراها لأسباب كثيرة سنعرفها في هذا الفيديو. قبل أن تدخل البلاد ستبدأ حواسك بالعمل بشكل مكثف لترصد أدق التفاصيل، وستحدق بوجوه الناس كثيرا لترى كيف يعيشون وبماذا يشعرون. ومحاولتك هذه أشبه بمحاولة طفل يريد أن يعرف متى ينطفئ الضوء عندما يغلق باب الثلاجة. يملأ الفراغ شوارع العاصمة بيونغ يانغ لأن المركبات قليلة جدا، ولا تكاد تسمع أصوات حركة المرور أو حشود المشاة. وبالرغم من وجود 3 ملايين نسمة يعيشون في العاصمة، لكنها تبدو أكثر هدوءا من بلدة ريفية صغيرة. وستغير رأيك قليلا عندما ترى وسائل النقل العامة التي تكتظ بالموظفين، وأكثر ما يمكنك مشاهدته هناك هو كثرة التماثيل الموجودة لزعيم البلاد الأول، والتي يتجاوز عددها 34,000 ناهيك عن صور القائد الحالي. وفي الوقت الذي يسيطر فيه الهاتف المحمول على عقول الناس، إلا أنه في كوريا بالكاد ترى التكنولوجيا التي اعتدت عليها، كما أن مشهد شخص يصور فيديو ويشاركه مع الأصدقاء يعد نادرا جدا، لأن مثل هذه التكنولوجيا تعتبر باهظة الثمن بالنسبة لمعظم الناس. عندما يهبط الليل ويحلك الظلام لن ترى سوى بعض النوافذ القليلة التي ينفذ منها الضوء، وذلك إما بسبب أنها غير مأهولة أو بسبب انقطاع التيار الكهربائي. أما إذا قررت أن تركب القطار ولسوء يومك حدث عطل في السكك الحديدية، فمن الطبيعي جدا أن ينتابك الخوف، لكنك سترى أن الناس لا يبدون أي انزعاج، فقد اعتادوا على تعطل القطارات التي قد تتوقف لأكثر من 12 ساعة حتى تعود إلى الخدمة. وينتظر الباعة المتجولون خبر التعطل بفارغ الصبر، لأنها تشكل لهم فرصة جيدة لبيع المأكولات وحتى المنتجات. هذه هي البداية فقط عن بلد لطالما وصف بالمخيف، فهيا بنا نتعرف أكثر عن عادات هذا الشعب وتقاليده، وكيف يعيش في ظل حكم يعرف بأنه الأكثر ديكتاتورية حول العالم. بلاد الجبال المرتفعة. تقع دولة كوريا الشمالية في النصف الشمالي من شبه الجزيرة الكورية، وتبلغ مساحتها حوالي 120 ألف كيلومتر مربع، وهي أكبر بنحو 20 ألف كيلومتر مربع من كوريا الجنوبية. كما تشارك كوريا الشمالية حدودها مع الصين، ويفصل بينهما نهر يالو. تتكون تضاريسها من الجبال والتلال، وتسيطر السهول على الجزء الغربي من البلاد، مما يجعلها المركز الرئيسي للزراعة، ويبلغ عدد سكانها حوالي 25 مليون نسمة. يبدأ التقويم في كوريا الشمالية من تاريخ ميلاد رئيسها الأول كيم إيل سونغ عام 1912، ويتواجد فيها أعلى معدل معرفة بالقراءة والكتابة في العالم. أما الأديان السائدة فيها فهي البوذية والكونفوشيوسية، وتليها الشامانية والمسيحية كأقل الفئات في المجتمع. يتوزع السكان في مدنهم وقراهم، وممنوع عليهم التنقل بحرية إلا مع وجود إذن للسفر، خاصة إذا ما احتاج الكوري الشمالي السفر إلى العاصمة بيونغ يانغ التي تعتبر حكرا على الموالين للحزب والذين لديهم مكانة مرموقة في المجتمع. وأكثر ما يميز العاصمة هي المباني المرموقة والكبيرة، ولكن بمجرد الخروج منها ستختفي جميع هذه المباني الضخمة والفخمة، باستثناء التماثيل البرونزية الكبيرة للرئيس الأبدي كيم إيل سونغ. فمعظم الناس يعيشون في شقق بدائية بجانب الحقول الخضراء من الذرة والأرز، ويعانون من فقر مدقع. وكلما ابتعد السائح عن العاصمة كلما زاد فقر المناطق. ومشهد الأشخاص الذين يعملون بشكل يدوي بجهد وتعب هو مشهد مألوف خارج العاصمة، لأن التقنيات الحديثة قليلة جدا.
أما بالنسبة لأجهزة التلفزيون والراديو فيتم ضبطها على قنوات الدولة حصرياً، لذلك قد تراهم مندهشين لدى رؤيتهم لعادات السياح وثقافتهم التي تكون جديدة كلياً عليهم. لكن وبعد انفتاح كوريا الشمالية قليلاً على العالم وازدياد نسبة السياح، ازدادت معرفة الكوري حول العالم الغربي، وأصبح عدد كبير من الكوريين الشماليين الآن لديهم هواتف محمولة، لكن لا يمكن لتلك الهواتف المحمولة الاتصال إلا داخل الدولة، ولا يسمح بدخول الهواتف الأجنبية. ليس فقط الهواتف الأجنبية هي الممنوعة من الدخول، بل كل ما يأتي من خارج البلاد ممنوع. فمثلا يمنع على النساء أحمر الشفاه، لأن هذا اللون بالنسبة للمجتمع هناك يمثل الرأسمالية، كما تمنع الإكسسوارات والزينة، وهناك دوريات مكثفة للشرطة في الشوارع تعاقب المخالفين، وتتراوح العقوبة ما بين الغرامة أو التوبيخ العلني. أما الشعر الطويل فيجب أن يكون مربوطا، وإلا فإن شرطة الموضة جاهزة لمعاقبة المخالفين. الحب والمواعدة على طريقة الحزب الحاكم. عرف الكوريون الشماليون الحب، ولكن بطريقة مختلفة عما نعرفه. فالحب التقليدي هناك يبدأ منذ الصغر للزعيم، أما الحب الثانوي والذي يبحثون عنه لغرض الزواج يبدو صعبا جدا وأشبه بالمستحيل، وذلك بسبب قلة التواصل بين الجنسين وانعدام سبل التواصل والتعارف الحديثة كالوصول إلى الإنترنت والدخول إلى تطبيقات الدردشة. لذلك فإن إيجاد الشريك المناسب قد يتطلب وقتا وجهدا كبيرين وربما حظا، خاصة أن المواعدة في الجامعة ممنوعة، وحتى يمنع على الجنسين الجلوس سوية في مقاهي الجامعة، وإذا فضح أمر أحدهم قد يتعرض للطرد من الجامعة. يتعرف الشباب على الفتيات في الأعياد والمناسبات العامة، ويعتبر الاحتفال بيوم الشباب هو المناسبة الأشهر للتعارف، إذ يتجهز لها الجنسين قبل أيام ويرتدون ملابس جديدة وجميلة، وعند بدء الحفل يطلب الشاب من الفتاة الرقص معه، ومن ثم يبدأان في التعارف على بعضهما وتنتهي قصتهما بالزواج. لكن هناك أمور تعيق كلا الطرفين، فبالنسبة للشباب تشكل الخدمة العسكرية رعبا لهم، إذ يتوجب على الشاب بعد انتهائه من المرحلة الجامعية الالتحاق بالجيش وتأدية خدمة العلم لمدة 10 سنوات. أما الفتاة فتحاول أن تبحث عن عريس قبل سن 30 حتى لا تصبح عانسة في نظر المجتمع وتفقد بذلك فرصتها بالزواج. وترغب النساء بالزواج بسن مبكرة للهرب من ساعات العمل الإلزامي، فيستبدلن ساعات العمل بأداء الواجبات المنزلية. في يوم الزفاف يرتدي العروسان ملابس تقليدية تعرف باسم هامبوك، كما أن هذا اليوم ليس خاصا بهما فقط، حيث تتدخل الحكومة بهذه المناسبة أيضا من أجل التأكد من توجه العروسين إلى تمثال القائد كيم إيل سونغ ووضع الورود عند تمثاله. ومن الطقوس الغريبة وجود ديك ودجاجة في الحفل، حيث يقومون بوضع الفلفل الأحمر على منقار الديك وتزيين الدجاجة بالأزهار. أما الطقس الأغرب هو أن الناس هناك لا يعرفون ما هو شهر العسل، ولا حتى يحصلون على يوم عطلة، إذ يتوجب عليهم الذهاب إلى العمل في اليوم التالي. المطبخ الشمالي والموسيقى المؤدلجة. هناك أوجه تشابه كبيرة بين المأكولات الكورية الشمالية والجنوبية، لكن بعد تطور المطبخ الكوري الجنوبي وتأثره بالمأكولات الغربية زادت الفروقات والاختلافات بين المطبخين. تعتبر اللحوم في كوريا الشمالية رئيسية وتقليدية أكثر من كونها رفاهية، وذلك بسبب سهولة تربية الحيوانات مثل البط وغيرها، فتكاد لا تخلو أي أكلة من اللحوم، بالإضافة إلى الأرز الذي يزرع بكثافة وهو غذاء أساسي لمعظم مواطني كوريا الشمالية، كما هو الحال مع المعكرونة التي يوجد لها عشرات الأطباق المختلفة حتى أصبحت من أكثر المواد المستوردة من الصين والجنوب. والشيء الوحيد الذي يميز المطبخ الكوري الشمالي عن غيره هو وفرة المأكولات البحرية مع كل وجبة تقريبا، وبالتأكيد لا ننسى الكيمتشي الذي لا تكاد تخلو منه مائدة فقير أو غني، وهو شبيه المخلل المعروف في البلاد العربية، ويتكون من الملفوف والثوم الكثير والفلفل الأحمر الحار. أما بالنسبة للموسيقى الشمالية فهناك نوعين منها،
هما غوغاغ وهي الموسيقى التقليدية، ويانغاغ وهي الموسيقى الغربية التي بدأت مؤخرا تدخل إلى البلاد بشكل خجول، حيث لا تعترف كوريا الشمالية بعالمية الموسيقى، بل تعتبرها أداة للاختراق الثقافي. والموسيقى الشمالية تتحدث في غالبيتها عن الحزب الحاكم وتمجيد الزعيم الأول وأولاده من بعده، فالموسيقى هناك هي مزيج بين الفن والأيديولوجيا. وتعتبر فرقة بوشومبو الإلكترونية التي نشطت في الثمانينيات مع انتشار الموسيقى الإلكترونية هي الفرقة الأشهر بالبلاد، وغنت الفرقة لأول مرة الأغاني العاطفية وتطرقت لموضوع الحب بين الرجل والمرأة، لكنها حافظت على التقاليد الأساسية وهي تأدية أغاني اشتراكية للقائد والحزب. بعد عام من وصول كيم أون إلى السلطة أنشأ فرقة موران بونغ التي بدأت بتقديم عروض لافتة لأشهر الأغاني العالمية، لتبدأ الموسيقى الشمالية تخلع ثوبها التقليدي وتتوجه بشكل أكثر نحو الحداثة وتبني المفاهيم الجديدة، خاصة بعد أن أدرك الزعيم الجديد مدى أهميتها في حال تصديرها خارج البلاد من أجل أن تلعب دورا جيدا في تكوين صورة جديدة عن كوريا الشمالية. ويعتبر كيم أون من أشد المعجبين بموسيقى الكيبوب الجنوبية، لكنه يمنع على المواطنين سماعها بالرغم من انتشارها بكثرة داخل البلاد بشكل سري، ووصفها مؤخرا بالسرطان الخبيث الذي يستحق الإعدام. وكل يوم عند الساعة 6 صباحا يفرض الزعيم على شعبه سماع أغنية أين أنت عزيزي الجنرال، حيث تعلو أصوات الميكروفونات في أماكن رئيسية في المدن التي تكرر الأغنية مرات عدة في ساعات الصباح. أماكن يجب عليك زيارتها. بدأت تنشط مؤخرا السياحة إلى كوريا الشمالية بشكل كبير، خاصة كونها أرخص بكثير من جيرانها وفيها العديد من الأماكن الفريدة التي يرغب السائح بزيارتها. فبعد متحف الحرب الموجود في العاصمة والذي يصور الحرب الكورية على أنها انتصار الكوريين الشماليين على الإمبرياليين الأمريكيين، يمكن للشخص التنقل بين القرى التراثية القديمة والتي يحرص السياح على زيارتها للتعرف على تراث كوريا الشمالية عن قرب، ومن بعدها الانتقال إلى قوس النصر الذي يعد من أشهر الأماكن هناك، حيث يبلغ ارتفاعه نحو 60 مترا وعرضه 50 مترا، وتم تشييده عام 1982 لإحياء ذكرى المقاومة الكورية ضد الاستعمار الياباني. وهناك أيضا نصب مان سوهيل الكبير الذي يعتبر وجهة السياح المفضلة، ويضم تمثالين لكل من كيم إيل سونغ وكيم جونغ إل. وأخيرا، إذا ما أراد السائح التمتع بمناظر الطبيعة الخلابة فلا يوجد أجمل من جبال كوريا الشمالية كجبل بايكتون نبيل، وهو أعلى جبل في سلسلة جبال تشانغ باي، ويبلغ ارتفاع هذا الجبل البركاني النشط 9003 أقدام. وعلى قمته توجد بحيرة بايك دون سان أو تيانشي، والتي تكونت نتيجة تجمع الماء في فوهة البركان بهذه المنطقة. تتمتع البحيرة بأهمية أسطورية كبيرة بالنسبة لهم، كما أنها تعتبر موطنا روحيا للبلاد. فهل ترغب بزيارة قصيرة للبلد الأغرب في العالم، أم أنك تفضل أن تسمع عنه من بعيد فقط؟ وما هو أغرب ما سمعته عن كوريا الشمالية في هذا الفيديو؟ وإذا ما أردت معرفة الفروقات بين الكوريتين، شاهد هذا الوثائقي عن الحياة في كوريا الجنوبية.